لهنا اخواتي نحطوا معاكم الفرينة اللي درناها. ها نحطوا الفرينه، يعني تعيي مغربله قضية حاجه. نحط الخميره، طاش حنا وعندنا شوي الحال شوي بارد malgré الصيف، صح شوي الحال بارد، تسمعوا فوق شوي. السر تاع، قلت لكم، السر تاع هذا الخبز ال algérien هي السر تاعو في مغرفه وشوي تاع العسل. السر تاعو في العسل، يعني السر تاعو يمكن في العسل. نديرو شوي حبة الحلاوة. انا نشتي حبة الحلاوة في الخبز تاعي، نشتيهم يعني، وشوي سينوج. يجيك يعني ما شاء الله، يجي خبز يعني جميع الاستعمالات. وتحكمي ديري الملح. ها زعما هذه مغرفة تاع الشاي. انا دوك ندير، استناوني شوي. ها درت مغرفة وشوية، خاطرش الملح تاعنا ماهوش مالح يعني. خلط المقادير، ها خلط المقادير. هذا يعني وما يحتاجش الخبز هذا، يعني ما عندوش يعني تعجين لازم. دوك تشوفوني كيفاش ندير، دوك تشوفوني كيفاش ندير. شعل سخون ونديرو معاكم زوج مغارف زيت. ها زيت زوج مغارف. تحب دير زيت الزيتون دير، تحب ديري ذوبي زبدة وديري واش حبيتي يعني. ها دوك تشوفوني خلط غير بالمغرفه، يعني مانيش حنخلط. ها لهنا دوكا ندير ربع كيسان ماء، الماء دافيه او دافي ماهوش واحد. بسم الله، زوج، هذا الثالث، هذا هو الثالث. وكل واحد والفرينه، كي ما تنوضيش تلوحي ربع كيسان complet. ها دوكا انا جاتني الفرينة تاعي يعني ثم تشرب، راني ما نديرش ربعه complet. ها راكم تشوفوا معايا. ها لازم الكاس الرابع. ها شت، ها الكاس الرابع. بسم الله. تقعدي تخلطي. ها هاني خلط فيه على الاول بالمغرفه، يتخلط لي complet. كي خطرش malgré تشوفيه هكذا، دوك من بعد كي يستراح شوية من بعد تولي تعجنيه. ها راكم تشوفوا فيها طا الخير، راكم تشوفوا فيها. ها شفتوا دوك النتيجة تاعو، راكم تشوفوا فيه كيفاش هكذا. دوك نغطيوه واحد 20 دقيقة ونوليو نراجعوا ليه، نزيدو نهبطوا الخمور، نزيدو نغطيوه، نزيدو واحد 45 دقيقة ومن بعد نبداو نشكلو. كي نبداو نشكلو دوك نخليوه واحد 20 دقيقة ونراجعوا ليه ان شاء الله. يعني ما يحتاجش دلك، خاطرش كل ما يصافي يتنفخ لك وتولي تهبطي كي شغلك او يتعجن. لهنا ها راكم تشوفوا تقولوا لك شغله وجاريه. ها هي دوك تنشف الفرينة. دوك نغطيه بكيس بلاستيكي ونغطيه 20 دقيقة ونرجع لكم. ها لهنا شوفوا اخواتي كيفاش نخبطوه. دي زغبه زيت في يدك، شوية زيت ها هي، وقعدي اخبطي هكا، اخبطي هكذا وخليه يخمر. ها هكذا، هاكم تشوفوا فيه كيفاش. ها وخليوه يخمر. السر تاع هذا الخبز يعني يجي هشيش ويجي ما شاء الله يعني. هذا هو السر تاعو. دوك نرجع لكم بعد 20 دقيقة. المرحلة الاولى. لهنا شوفوا، يعني شوفوا حبيباتي، كي عقبت واحد 20 دقيقه، هاي جاريه، راكم تشوفوا هذوك، شفتوا البنابن، تقول البناب. donc نحكمو نشمخو يدينا. ها شمخو يدينا في الماء، نحكمها، راكم تشوفوا، نهبطوا الخمور، راكم تشوفوا، هاي غنشمخ يديا. ها دوكا هكذا هاني هبطت له الخمور. دوك نحكمو نخليوه 45 دقيقة، 45 دقيقة خليه يطلع لك مسقم، يعني إذا عاد الحمان والله خليه كي تشوفيه يطلع ساتك نبداو ساتك نشكلو فيه. دوك أنا نغطيه، ها دوك نغطيه، ها دوك نغطيه ونخليه أنا حتى يختمر مسقم، حتى يختمر مسقم. ها لنا أخواتي، ها حلو، راكم تشوفوا. ها هي نحكموا في البلاطو، نديرو ثاني السميد ونحكموا، ها تحكموا تقصوا هكذا. ها راكم تشوفوا، نحطوها في البلاطو. دوك نزيد ندير لكم واحدة ثاني معاكم. ها شفتوا كيفاش راهو خفيف، راهو خفيف ريشه، يعني لازم تعاونوا روحكم بال هي اخي قلت لكم المقادير، كيلو دقيق وزوج كيسان سميد وربع كيسان ماء. ها راكم تشوفوا كيفاش راهو. دوك نحكم انا نقطعو. ها واللي تحب، يعني اللي تحب ما تكبرهمش، تصغرهم، تقلل الميزان. اللي دير 250 في تاع العجينة، دير 200، ديرهم صغار، ديرهم كل واحد وكيفاه، كل واحد يعني انا هذه هي طريقتي، وانتوما يعني نتوما ما حبيتو يعني. ها شفتوا كيفاش طلع، دوك كيفاش طلع، كيفاش طلع. نكبوا عليه السميد المتوسط. السلام عليكم اخواتي، حابة نوهكم باللي السميد ماهوش متوسط، سميد رقيق. وحاجه اخرى، كيلو فرينه مع زوج كيسان سميد رقيق، مغرفه وشوي خميره، ملح، زوج مغارف زيت، ومغرفه وشوي عسل. يعني اللي ما احتاجت لي، راني غلطت انا قلت كيلو دقيقة، ها كيلو فرينه، فرينه خلطيها هاك الكيلو، تحبي ديرها قمح ومخلطه، ديري كيما حبيتي. انا درتها بالقمح، زوج كيسان سميد رقيق ماهوش متوسط. وكي تعودي تمرغدي لهنا ديري دقيق ثاني رقيق. هذه يعني حابة نوهكم، وان شاء الله ما تنساوش من ال j'aime وال like، وتفضلوا معايا في هذا الفيديو. ها اخواتي، ها شوفوا، ها شفتوا كيفاش تحطوه، هكذا نحطوه. دوك انا نكمل الكمية complète ونرجع لكم. هاكم تشوفوا اخواتي، ها شفتوا كيفاش ديروا، هاكم تشوفوا اخواتي. ها دوك حطوا في البلاطو. ها دوك نكمل الكيفية complète هكذا، ومن بعد ساتك نرجع لكم. لهنا اخواتي، هانا بعد ما درناه وقصيناه، ها لهنا شوفوا، هانا هاي قصيناه ودرناه. دوك نخليوه كيما هذو déjà بداو يطلعوا، دوك هذو نخليوهم يطلعوا شوية. دوك انا شعلت ال four، شعلته على 180، كي ندخلهم يطيبوا نزيدو حتى ل 200، 200، 200، حتى ل 200 وندخل. كي تبغاو تدخلوهم لل four شمخوهم دوك نعت لكم شمخوهم ومن بعد نبداو ندخلو. دوك انا بداو يطلعوا كيما هذو هام طلعوا، طردتهم هما الاولين déjà هم طلعوا. ما بلا كنت نطيب في الاخرين نستنى شوية، مازال شوية نستنى شوية، كي نزيد يطلعوا مليح نبداو نطيب. لهنا اخواتي ها شوفوا ها طلع معايا. دوك واش نحكمو نديرو، ها راكم تشوفوا معايا. ها حكموا رشوا بالماء، رشوا ما تخافيش، رشي بالماء، ها رشي وندخلوه يطيب. ها اخواتي لهنا وندخلوه يطيب على 200 درجه، على 200 درجه من الفوق ومن اللوط. ها من الفوق ومن اللوط على 200 درجه. على الاول شعلناها على 180 حما، ومن بعد دخلناه طاب على 200 درجه من فوق ومن اللوط. هذه اخواتي نتيجة الخبز اللي درتو معاكم اللي طلبتوه مني. ها هو يجي خفيف، يجي ريشه. ها راكم تشوفوا فيه يعني كيلو تاع فرينه. انا خي قلت لكم خلطت فرينه القمح مع سميد رقيق. كيلو تاع فرينه، تحبي تخلطي فرينه تاع القمح وفرينه بيضاء وسميد كيما حبيتي، l'essentiel ديري كيلو تاع فرينه كيما تحبي تخلطيه، وزوج كيسان تاع سميد. هذا واش خرجت لي، ها كي حق ما تاكلي وتدي يعني خرج لك، يعني surtout اللي يحب يديرو كمشروع يعني ما شاء الله. وشهيه طيبة، واللي شهيتها تسمح لنا ونوضوا جربوه ودزوا لي في les commentaires اللي طلبوه مني، دزوا لي قولوا لي هانا جربناه.